قلنا تهنينا منه، سد علينا قلتو صافي ما غيبقاش يعايرنا، قلنا صافي تهنينا منه. ايوا ناضي اختي قال لك شناهو شناهو شناهو، هذاك راه فنان. حتى انا فنانه، مالك حكار حكرتيني، حتى انا فنانه، حتى انا فنانه. هذاك راه تزاد ولقاها واجده، هذاك راه باه كان فنان، وباه كيفاش كان فنان عندهم الفلوس، عمرو ما نعس مجولق جلوق، عمرو ما نعس في الزنقه، عمرو ما تزاد في مشرب اتاي والخبز. الدري تزاد ولقاها واجده، وباه تزاد ولقاها واجده. اشنو؟ حيت انا مقوده عليا تحقرني لمك، تحقرني لمك. انا فنانه، انا فنانه هوين، انا star، انا star، موتوا بغيظكم، انا star. قالك ايوا تقارني شي معاك، مالو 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 مالو، تي خراها واقفة، مالو تيصلي على هيدرة السبع، مالو شكون هو في ملك الله، مالو مالو بشر، بشر بحالو بحالو، مالو صوتو زوين. حنا فاش كنبا كيقول لي قولي الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين، فاش كنبا كيقريني انا القران، كان باه كيقريه الغنى، والسيد تربى في الغناء وطلع فنان. انا راه فنانه، انا فنانه. انا كنت كنعيش في محيط زوين وعندي سكن وما مجلوقاش، غنكون اكبر وحده في العالم كتقرا القران، مجوده القران. ولكن حيت انا تزاديت في محيط مقوده عليه غنكون فنانه. اختاريت انني نكون فنانه، ومشيت عند منبر اعلامي وقلت ليه انا بغيت داك الفنان نتزوج به عادي، ولا يقول لك هذيك السيده او يبغي يستهزأ او يقول لك السيده ما عجبتنيش، فشغلو هذاك يعاود راسو. انا الثقه في النفس، انا اميره، انا ملكه جمال. باش وحده بحالي عشت الفقر وعشت الجوع وحد الان باقا مقوده على وتكون بهذا ال visage، فانا امراه حديديه، فانا اميره الامراء. انا الحمد لله ما دايره التجميل، ما نافخه فمي، ما نافخه مؤخرتي، ما نافخه صدري. انا انسانه طبيعيه، يعني طبيعيه يعني جميله. موت بغيظكم، موت اخويا موت، واش عليك مضر راسك مع الحيط. انا فنانه ويستاهل. انا راه ما كانش عليا نقول لهم باغا نتزوج بسعد المجرد، انا كان عليا نقول لهم باغا نتزوج بواحد الكاوري مغني مشهور في مدينه امريكا، في دوله امريكا. هو يا اختي اللي كان عليا نقول ليه باغا نتزوج بك. بعد هذاك عايش في ميريكان شبعان، كان غيتواضع يجرب شنو هو الفقر. اما اختي اللي عايش في الفقر، تيقول لك واحد المثل مغربي، الله ينجيك من المشتاق الى ضاق، الله ينجيك من المشتاق الى ضاق. فهمتي؟ كون دابا انا خرجت في منبر اعلامي واستنجدت بواحد في ميريكان مشهور في العالم ونقول له انا بغيت اليخاندرو اللي تيغني في ميريكان في مكسيك، غيشد الطياره ولا بلا ما يشد الطياره غيعيط الصحافه في التليفون ويقول لهم جيبوا لي اجيو عندي وغيرد عليا. ولكن حيت حنايا اختي كبرنا الشان بوجعران، عطينا رضينا بالهم والهم مرضى بينا. هذوك اللي داخلين تيخرجوا هذوك ال youtubeurs اللي قاعد طق زق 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 داو زق داو، كتخرج تقول لي فين حطيتي راسك، هذاك راه فنان. موت بغيظك، راه انا اللي عطيتو شان وكبرت ليه الشان وقلت لهم باغا فلان. موت بغيظك. اما وحده مسكينه بحالي ضيق المر ما تقولش لك انا باغا فلان، عارفه عربان، عارفه كحل الراس كيفاش كيفكر، غتجبد تقول لك انا باغا امريكاني، باغا اليخاندرو، ودوي معاه ب l'anglais. راه قلة الشي وقلة القرايه. شي انا وقراوني والديا، ماشي حيت والديا قالوا لي سيري تقراي، تيعطيوني شكاره مقطعه وكنمشي في الشتا وكيمسكوا لي الادوات وكيجري عليهم الاستاذ، حيت والديا كانوا اميين وجهاله. كون كانوا انا والديا عندهم فلوس وقراوني وكندوي ب l'anglais، ما غاديش نقول انا بغيت فلان محمد ولا بغيت سي محمد، نقول لهم انا بغيت اليخاندرو، بغيت كارميلو، بغيت غندوي معاهم ب l'anglais. غيجي عيش الطياره ويجي عنده، غيجي كيطير عندي او غيصيفط ليا الناس ديالو من ميريكان غيهزوني. فهمتي؟ انا راه حيت كنعرفها العربيه. انا كنعرفها العربيه. هادشي علاش انايا كندور ندور ندور لولاد بلادي، حيت اختي ما قارياش. كون كنت قارية ما غنقولش لي بغيت فلان، غنقول ما انا بغيت السيد اللي في امريكا كيحرق في صدرو تيبقى يحرق. بلاتي خوتي، وهذاك اللي تيبقى يحرق في صدرو بالدخاخين وتيبقى يهضر. اسمع صاحبي، انا هيام اللي كنتي تتكلم عليها وباحترام. انا هيام. اسمعني اخويا، هاد المرة تغدوي عليا شلل فمك بالسمن والعسل، ولا عرفتي شنو السمن والعسل ما غاديش يغسل لك فمك، شلل فمك بجافيل وبالتيد تيد اومو ولا دير اريال. OK، عاد دوي عليا باش تجي وتقول لي اختي وهي مش عارفه راسك اش كدوي. ويلي درتو لي بحال الرسول عليه الصلاة والسلام، كبرتو لي. جمع راسك، عارفه راسي مع من كندوي. غدا نخرج من البر اعلامي نقول لهم سمحوا لي راه ندمت، اش داني علاش مشيت، ولا جري عليك البخيل عند الكريم تبات وغنضرب هكا هكا نقول لها تهلا سلامه. فهمتوا؟ عرفوا واش كتقولوا. انسان ما كتحقرش، نتوما العرب حقارين كتحقروا بعضياتكم. انا راه حتى واحد ما غيحقرني. attention ثم attention. انا واش عرفتي هذاك شكون هو؟ شكون هو كيمشي للطواليت كيخرا بحالنا، تياكل بحالنا. شكون داير ال diamant؟ راه من غدا انايا ندير شي مصيبة ندير مشى ال diamant ندير الخرا نعلقو فوق راس. اشنو شنو شكون هو في ملك الله؟ فنان. وراه انا فنانة، حتى انا اللي عطيتوني فرصة غنكون فنانة. راه هو عطيتوه فرصة، واصلا بلا ما تعطيوه فرصة هو فرض راسو وعائلته فرضاتو والفلوس زادوا ليه. شنو راه انا مقود عليا، انا نعسه في الزناقي. فهمتي؟ عطيني الفلوس اللي عنده تشوف. لما تبقى تقول لهم شوف حتى تخرج تقول لهم انا بغيت هوية، ما يخرج يقولوا لها سكتي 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 او انت وقع لك تمشي عند هوية. ما ديك السيدة راه princesse، هذيك السيدة راه كتخرها واقفة. سيرو سيرو، انا attention راه ما توصلنيش، انا une fois تحك عليا نعطيك جوابك. فهمتوا؟ راك من العياقه ومن الزبل. مش عرفتي شكون هذا، شكون هذاك؟ ما عرفتوش انا. عرفتيه؟ فنان مغربي مشهور في العالم. انا هويام ستار مشهورة في العالم. ايوا شنو هو مشهور بالغنى وانا مشهورة بالشوهه. المهم شهره بحال ما كاينش الفرق. الشوهه الشهرة. تقولش ليا هاد الهضرة راه خرجتوها نتوما ديال الشوهه، هي راه سميتها الشهرة. سوا une fois كيعرفك العالم كتولي مشهور، ما تبقاش الفرق ما بين كيفاش طلعتي ولا شنو درتي. une fois كيعرفك العالم كتولي مشهور، كتولي star. صافي. انا فاش كنكون خارجه في الزنقة راه ما تيقولش ليا واه مشوهة، فاش كنكون خارجه في الزنقة راه تيقولوا هي star وتيتصوروا معاها. attention. فهمتي بوزبير؟ انت دابا كتاكل على ظهري، خصك انا يضربوك الحيوطه. ايوا صافي كل صدقك ما كتاكل تبقى تهضر بزاف. بغيت تقول ما لقيتي ما دير، ضرب لك جوج كيسان ياك كتسكر، ضرب لك الفودكا ولا الويسكي باش تعرف. ها الكوار ملي تبغيو يخدمو كيضرب لك واحد ملي تكون راسو خاوي ما عندو ما يدير، يضرب واحد جوج كيسان ديال الويسكي باش كيعرف اش كيدير. صافي. الا ما بالك ما دير، انت اصلا كتكمل الحشيش اصاحبي، كتبوق الحشيش ما يخليكش تركز. فهمتي؟ تبقى تخربق. واه هيام واش جاب شي لشي، واش تي عارفه شكون هذاك؟ وراه هذاك راه فنان. مالي انا بدلك كساله، اصل انا فنانة. ما فهمتش، انا ما فهمتكمش والله ما فهمتكم. والحقره هذه ويلي، انا راه باقي ما خلقش اللي غادي يحقرني. وراه هو يخرج يقول شي كلمة نخرج حتى انا نقول 10. تحترمني نحترمك. صافي. ويلي واش عرفتي شكون هذاك؟ شكون هذاك؟ مغربي، مواطن مغربي بحالي، مواطنه مغربية. مالو هذاك؟ شنو تيصنع الدولار؟ ما فهمتش. مالك اخويا انت، مالك؟